واش يا خو راك؟ نوصلك. راني غير هنا عندك car dealer، راني غير صحيح. الله يحفظك يا خو. صحيح. زير la droite، زير زير زير. كيفاش غادي نزير la droite؟ علاش؟ زير la droite، زير زير. علاش؟ ندخل. حبس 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 حبس. شخصكم عليكم تبعوا فيها. شخص الموس راه في رقبتك، الموس راه في رقبتك، الموس راه في رقبتك، الموس راه في رقبتك. لا تحرك، لا تحرك. اروح اركب، تشوف اركب اركب في السيارة، اركب. اجي اركب في ال G-Classe. الموس راه في رقبتك، اطلع في ال G-Classe. صح صح صح. ها خف طلع. علاكم باين تخطوني شكاين. كاين والو. غادي نركب موراه باش ندير له الموس في رقبته. دير له شنو الموس في رقبته. هادي انا خاطيني يا الزميل. وين راك الزميل؟ الزميل وين راك؟ هذا زعما اللي راه داير ماسك ضروك زعما يعني. اسمع، لحيت لك، اسمع اسمع اسمع، لحيت لك، لحيت لك السلاح، لحيت لك. ما عندي والو، ما عندي والو، ما عندي والو، لحيت لك كلش، ما عندي والو. شوف تباني كاش واحد راني ما نتفاهمش معاك. ما عندي والو، ما عندي والو. تنواضر ونقلعهم لك. الراديو، الراديو لحيت لك الراديو، لحيت لك كلش. déjà راني داير لك sachet، يعني داير لك sachet، ماك تشوف والو. دير له، ركب له، ركب له ال sachet، ركب له، ركب. ماك تشوف والو. اروح تشوف، اروح. حبس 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 agent، حبس حبس حبس. هبط شوم طونوبيل، هبط شوم طونوبيل، اهبط. عمرك معايا؟ راني معاك، هبط من طونوبيل. هادي خاطيني انا، خاطيني. دير له les menottes، ندير لك les menottes. يدي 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 يدي. هاني بلا اسكت علينا، اسكت. يدي يدي. ركبوا ركبوا في السيارة، ركبوا. اركب اركب. تبعني شو، تبعني تبعني. خلاص معليش معليش. جماعة خبروني لكم خاطفيني. اصبر دوك نهضروا معاك دقيقة برك. صح نحي لي sachet هذا اللي درتها لي في وجهي، مانيش قادر نتنفس. دقيقة برك دوك نحيو لك ال sachet. حلها الزداج، حلها الزداج. هذيك اللي هاي الزميل، هاي الزميل، الزميل. نحيلو لا خرجوا خرجوا دوك نحيولك، اصبر دوك نحيولك ال sachet. جيبوا جيبوا. غادي نحولي ال sachet مانيش طايق نتنفس. افتح له شوي من باش خليه ندخلوه لداخل ومن بعد نقلعوا له. OK يا اخي نحيت له راديو، نحيت له كلشي. راه مقلوع كلشي. راني فتحت لك. قلع قلع قلع. صاي نحيت له كاع، نحيت. رانا قلعنا لك. ها ها شي جبتني هنا، علاش جبتني هنا؟ شو كاين؟ نحيلو شو les menottes، نحيلو شو les menottes. اصبر شوف، اصبر اصبر قبل ما تلحيلو، اصبر نفتشو. جبتوني هنايا ما عندي والو، قلت لك ما عندي والو. ما عندي والو. سامحني سامحني نسقسيك حاجة معليش. oui. واسمك انت؟ انا سموني سعيد مسعود. واش تخدم؟ كحاسي navigateur. انا على بالي واش تخدم، راني déjà عندي معلومة عليك. على بالك انا naviguer على حياتي انا. واش تخدم؟ على عمري. activé واش تخدم؟ قول لي واش تخدم. navigateur، راني نقول لك navigateur. شنو navigateur هذا يا ماشي naviguer à gauche à droite، شوية تفتوف من شوية تفتوف من الهي. نسقسيك معليش. سقسي الضربة تاع الموس صعيبة. هادي كليت اكثر من الموس، ماك تشوف في وجهي. واش تخدم؟ واش تخدم؟ نعاود لك. نقول لك navigateur، راني نقول لك navigateur. ما تخليناش نستعملوا بالاخر حاجة المجهده، راك تشوف مليه شهر صاحبنا هدر نيشان باش تخدم. شوف هم دايرين بك ثلاثة. navigateur، واش naviguer؟ واش naviguer؟ صح واش naviguer؟ دراهم، naviguer حوايج نبيع ونشري. دير les affaires، دير les affaires. ايوا ندير les affaires. واش من les affaires هذا زعما؟ les affaires، les affaires تاع انا عندي معلومة عليك، عندي معلومة عليك. واش عندك عليه؟ bon شافوك خارج من commissariat، فهمت كيفاه؟ اه تسمى تخدم بوليس انت يا مواطن، راح تشكي ولا؟ تسمى عندي 50% بوليس 50% مواطن، فهمت كيفاه؟ l'information اللي عندي. كيفاش اما لا مواطن؟ هنا راك كشفت روحك. هادي انا مواطن، ما على بالكش même pas est-ce que انا بوليسي ولا مواطن، نضرب تقول لي راك شفت روحك. معليش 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 نسقسيك حاجة معليش. ماك تشوف لابس ال tenue هذه وكاع. معليش معليش كاع نقدروا نلبسوا هذيك ال tenue كاع. معليش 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 نسقسيك حاجة. نقول لك انا واش نخدم، حشمت دابا نقول لك صح. نقول لك حاجة، فاسد انت ولا ماشي فاسد؟ نعطيك زوج، نعطيك زوج. فاسد ولا ماشي فاسد؟ واش من فاسد هذه؟ نقول لك انا واش نخدم، نقول لك واش نخدم. كنت باغي نقول لك هذا هو الوحش، انت انا rappeur نغني الراب. راك عارف حنايا صحاب الراب، الشراب، كاسكيطه مقلوبة، اريني مهبوله، سروال طاشي يخلعوا فيه الغاشي، راك فاهم صاحبي. بصح ماكش قالب. ما هذا يتقعد بينا هذايا. راك تشوف. مانيش تقاعد بيكم، انا خدمتي نخدم الراب وهادي. تقاعد بي، اسكت اسكت، ما تقاعد بيا ولا كيفاه؟ بدي خاطيني انا، خاطيني، يعني نقول لكم خاطيني، حنا غنوا الراب برك. الاولى باليد، ال deuxième بالحديد. هادي خاطيني يا صاحبي، خاطيني. عباك لو كان تقتلني غادي تباصي، لو كان تقتلني غادي تباصي، غادي تحصل. خلاص c'est bon c'est bon c'est bon، انا فهمت. مادام قلت لي تقتلني راه مباصي، سما انا راني مباصي من الاخر، راني مباصي. فهمتك خلاص. راك انت راك شفت روحك من الاخر. وشنو ال grade ديالك؟ وشنو ال grade ديالك؟ هذه تاع مباصي سما grade عالي. المعلومة باللي انا شرطي، من جبت المعلومة باللي انا شرطي؟ كيفاش منين جبت معلومة باللي انت شرطي؟ شافوك خارج من commissariat، عيطوا لي قالوا لي كاين واحد او خارج من commissariat شرطي. بصح علاه راكم باغيين تخطفوا شرطي؟ جاتنا معلومة من قبل باللي كاين شرطي فاسد. what؟ كاين شرطي فاسد. عباك انا واش او يخرج او يهرب في السلاحات، او يهرب في السلاحات، وراه يهرب في les menottes، ويهرب في les gilets pare-balles، ويهرب في الخزينة تاع الدولة. عباك انا واش خدمتي في الشرطة؟ وشنو هي خدمتك؟ تما تخدم بوليسي. نخدم في الشرطة contre الشرطة. باينة بلي خدم بوليس. واش تخدم؟ انا نخدم ضد الشرطة الفاسدة. تخدم ضد الشرطة راك sûr. انا شرطي ولكن ضد الشرطة. انت ماشي فاسد. انا مانيش فاسد انا. تحلف براس ولادك غير انت شرطي ماشي فاسد. ما نحلفلكش براس ولادي بصح انا مانيش شرطي فاسد. انا نخدم ضد الشرطة الفاسدة. الا عندكم معلومة على شرطي فاسد تعطوه لي درك نجيبها لكم ونطير. دوك نعيط في التليفون برك، نعيط في التليفون ريحوا مع جماعة. رد بالك كاش ما يسي يهرب. OK. عادوا ديروا ال sachet، ديروا له ال sachet. هادي مانيش قادر نتنفس، نريح لك هنا مانيش قادر نتنفس. خلاص حبس حبس حبس. بالك تقيس، بالك تقيسو بالموت، بالك تقيسو. لا يا خو بصح انت اللي درت الماسك على بالك بلي شتك في وجهك. كنت مدور وجهي شفت غير الجنب. شفت وجهك bien comme il. عاودي لا مالك كنت مدور وجهي ودي. راني خبرتك. OK. صح علاه راكم تحوسوا على شرطي فاسد وماشي فاسد شكاية. راه كاين مورا هاد الشرطي الفاسد راه كاين problème كبير في المدينة هادي. علاه تعرفوا؟ اللي غيتريقل. تعرفوا كالشرطي فاسد تمدوا لي اسمه. لا حنا رانا نحاولوا نقضبوا هاد الشرطي الفاسد. وعلاه ما تعطوه ليش مدوه لي انا ندبر راسي به. دوك يجي الاخر ال boss تاعنا وهو يتفاهم. انا راني غير خدام هنا راك فاهم. صح معليش نعرف اسمك. دوك ساهل من شوية ونقول لك اسمي وتعرفني ونوري لك الوجهي وكاع. صح تقد تنحي لي les menottes راني تنسحرت نحيهم لي قد ما نقلعش. 711 نزيد نبعث لك poste في التليفون. OK 711 وين صاحبي حتسلفني هذيك الخرطة هذيك اللي فيها السيارة. كاينه واحد البلاصة لداخل تعرفها وين يخدموا الصوت. واش صرا لهنا؟ واش صرا؟ واش صرا لهنا؟ واش صرا لهنايا؟ قلت لك ما دير حتى حاجة. واش صرا لهنايا؟ يا ولدي ضربني يا ولدي، بسيتونا يا الرب العالي كاع. مول الشميز ضربني. وين ضربك؟ محروق محروق ما تجيش يا ولدي. انت ضربتني يا ولدي. صرا ضربتني يا والله بليسه وكاع الله يجعل الخير برك. OK محروق ما كان له تجي دوك. انا ضربتك اكسيوره والله لا ضربتني انت. محروق اروح تشوف محروق اروح. قد تنحي لي محروق اروح تنحي لي menottes راني مسحور. راني كاع مسحور عندي الاخر نجي نحمر. الا تنحي لي menottes راني مسحور. نحي الشاطور من يدك، نحي الشاطور. اعطيني les menottes، اعطيني les menottes، اعطيني les menottes. اصبر نحي لك ال sachet، اصبر نحي لك ال sachet، دوك نحي لك ال sachet. نحي حبس، ما تتحركش ما تتحركش. نحي الا قدرت نحي راني مسحور معاك. على بالي على بالي. ما نهربلكش ما نهربلكش ما نهربلكش. راني قاعد لك هنايا. دوك نقعد لك هنا. ما تتحركش. نقعد لك هنا. اخ راك sûr بلي ماكش فاسد، راك sûr. انا راني مصباح راني نقول لك ونعاود لك الشرطي الفاسد هذا اللي تعرفوا عطوني اسمه انا ندبر راسي. انت راك معانا كيف تقول سما. مانيش معاكم ومانيش ضد الفكرة تاعكم ضد الشرطي الفاسد هذا. انا عطوني الشرطي الفاسد انا ندبر راسي. خلاص دوك دقيقة. باش ما نديروش موسى في رقبتك ها تحركش. طول الحد طول الحد طول الحد. راني داير لك ال sachet. راني داير لك les menottes. OK راني هنا، راني نقعد لك هنا. تعامل معانا مليح نتعاملوا معاك مليح. محروق محروق. راني راحوا صحابي، راحوا صحابي الزوج، راح واحد. تاع les urgences. تبليسه واحد تاع كيفاه. لا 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 لا، ما بالي صارت غلطه هكذا. قلت لهم خبوا الموس، لعب بالشيطان واعر، هما ما حبوش يخبوا الموس. قلت لهم خلاص راكو دايرين les menottes، راكو دايرين sachet، خبوا ما خباش. المهم انت راك جاي، انت راك قريب ولا بعيد؟ تحب نقول لهم يجوزوا عليك دركا ملي يحبطوا من السبيطار؟ OK يجوزوا يرفدوك. تسناهم لتما، 739 تسناهم لتما. شوف كاش بلاصة مليحة تخبى دوك يجوا لك بال G-Classe. OK 739. OK الدولة يا بصح انت شرطي وتغني الراب خونا كيفاه؟ عجبتني بالغنية من قبل، عجبتني بالغنية من قبل، تقدر تغني لي وحدة؟ صاي دروك من قلتوا لي شرطي ومن اللي دروك sérieux. كيف sérieux؟ والله غني وحدة اجري، غني وحدة. صح تقدر تنحي لي sachet، ما قدرتش نتنفس. اصبر sachet. ماشي نغني اللي حبيت. انا غزالي لا لا، انا غزالي انا غزالي لا لا. سباك تحرش بيا، قلت لك اغنية راب، انا نحب سباق راب. هذا نداني، هذا نداني، هذا نداني. شوف غنيت انا، امنت باللي نغني الراب. دير لي instrumental نغني لك الراي في خاطرك. ما عنديش تليفون وما عنديش موسيقى كاع. دير لي instrumental نغني لك الراب، ندير instrumental ما نقدرش نغني، عندي bouton الا قطعت الزر حتى نغني. ما عنديش في التليفون. يا اخو l'équipe تاعك فاب، راكم تقولوا لكم باغيين نطيحوا شرطي فاسد، ما باليش. ماشي équipe faible، لا راك غلط. équipe faible، السيد واقف هنايا ساعة ما دار والو، ومن بعد من دار ضرب صاحبو باش اقوره وزيد. غلط. واحد من صحابك ماشي داير ماسك. الاول شفتو وين ما كانش داير ماسك، الاول كان داير ماسك. مين بغيتو تخطفوني شفتو وجهو، وهذا ال deuxième ما كانش داير ماسك من نهار الاول، انت عليا. هذا داير ماسك او داير وجه تاع او داير او داير تاع بلاستيك، داير ماسك تاع بلاستيك او داير ماسك تاع بلاستيك. ايوا ونزيدك واحدة اخرى. فهمت؟ هذا راه داير ماسك تاع بلاستيك. واحدة اخرى، راه عندي اسم تاع واحد فيكم، راه عندي اسم تاع واحد فيكم. سمعني نشوف شغلي يا خويا، انت تجي تحقق معانا ماشي حنا جينا نحققوا معاك ولا كيفاه؟ واش قلت لك باللي ما كنتش professionnel، درتو شحال من غلطه معايا. انا راني خبرتك، لو كان جابوا لي سؤال ما يخبركمش. خدمة ال professionnel هي خدمة نعطيها لك من الاخر. انت اسمك قلاط، هاي. نعم. voilà شفت العرسه وراهي؟ انا من جبت انا ماشي اسمي قلاط، انا ماشي اسمي قلاط. je m'en fous، المهم جبت معلومة باللي هذا نتايا. انا اسمي المستعار قلاط، انا اسمي المستعار قلاط ماشي اسمي قلاط. المهم راني حكمت معلومة عليك. واللي قال هذاك السيد اللي نضرب بالشاقوره، راك تشوف باللي ماشي professionnel. هاد الهضرة كاع راهي في باطل على بالك. والله الهضرة راك تهضر عليها كاع، ومن بعد ما كي تفهم علاش راني دايك تفهم باللي هاد الهضرة كاع راك تهضر فيها في باطل. d'accord، انايا فهمت باللي راه عندكم شرطي فاسد، راكم باغيين نطيحوه. انا عطوني اسم وانا نجيبها لكم، ولا انا نطيحو ضربه واحدة. المشكل que مانيش وحدي في هاد l'affaire. العصابات كاع تاع المدينة كاع يديك راهم في هاد l'affaire. ماشي وحدي. OK d'accord، مكاش مشكل. فهمت كيفاه؟ تسمى ما الكلمة ما طيحش عليا وحدي، فهمت كيفاه؟ لازم الكلمة تجي من الفوق، راك شايف؟ pas problème. واسمح لنا ولا طولنا عليك، الله غالب. المشكلة أنا مازال ما فهمتش exact إلا مش على جا شرطي فاسد هذه ولا ما باليش. أنا جبتوني، أنا مانيش فاسد، ونسى باه نخرج لكم سلاح ولا نبيع لكم سلاح ولا أي عفسة، هذه نساوها فهمتوها. شو شو معايا، روح شو معايا، روح شو معايا، روح شو معايا، وقف شو منا، وقف شو منا. راك ب les menottes، لحيت لك les menottes غير كي عندك السحر. صح. L'équipe وين راكم l'équipe؟ يا ولدي راني نسمع الصوت لهنايا، راني نسمع الصوت لهنايا. وين راني؟ راهو لتما، اصبر اصبر نكونفيرميك، اصبر. لو كان لونسيتو لي في الراديو. معليش. الو oui وراك لا جاو يحوسوا عليك. OK. خلاص دوك نعيط لهم ونقول OK. راهو 712 جوزوا عليه 712. او في 712. سما ناس ما انت وليت تهضر علينا، حنا ماناش professionnels منها. يا خو فضحتوا روحتكم بروحتكم ودبر راسك، اش باين نقول. شوف نقول لك حاجة، ضل الهضر. شوف ال professionnel حنا خاطينا ال professionnel، تسمع. حنا عصابات، حنا كي تكون حاجة ما تعجبناش نطيروا الراس. واش العصابة انت؟ واش من عصابة؟ انا واش من عصابة؟ انا عصابة من عصابة تاع المدينة هادي. تما انت لوزيطاس تاعي. لا انا لوزيطاس. Oui. راهو لاحق، هو راهو لاحق. المهم نتوما صوني ولو ساهل ماشي مشكل، هو على بالو. تما واش كنتو حاسبيني شرطي فاسد وما على باليش؟ دقيقة برك سامحني، دقيقة برك. هم ما لقاوكش هو. اوقف برك في 712 يجوا لك direct، هم سيارة قديمة شوية يرفدوك direct. 712 ريحلت. عباك راهي غيظتني عمري، خطفوني ناس ماهمش professionnels. L'équipe 712 او لتما او مولي 712 رفدوه ورواح. يا ولدي انت خاصتك طريحه على بالك. يا خو تقلع لي les menottes، تقلع لي ال sachet اللي درتها لي في وجهي، تخرجها لي 1 vs 1 نقطع. ما تخلعني يعني بالمستاكني ولا انا طرقت عليا بومبا ما صرا والو. باين بلي طرقت عليك بومبا ما صرا والو. قلع لي ال sachet اللي درتها لي في وجهي وخزر مليح في وجهي تفهم. اليوم بالك راح نطرطقوا عليك بومبات بزاف. نشوفوك ولا يصرالك ولا يصرا. اسمع كاوب نديرك في طونوبيل انا ونطرطق بك طونوبيل ما يصرالك والو. وكي نديرك في الطونوبيل ونرميك في البحر ما يصرالك والو، نديرك في الماضة. يا خو دير واش حبيت. تسمى قادر اعرف روحك واش راك تهضر. مادام ماكش داير هادي راك طيح، من قيمة وشغل ماكش تخاف على حياتك. هنايا ماكش تخاف على حياتك. انا خاطش مانيش خايف على حياتي. هنا تلعب لي على moral، راك حايب ماكمش professionnels، هذا هو المشكل تاعكم. راك حايب تلحقني ندبحك وانا مانيش حايب نلحق بواني ندبحك. انا هاد الشيء كاع راني دايرو، راني حايب. السلام ورحمة الله وبركاته. الله يديك الله يديك الله يديك الله يديك الله يديك. شوف الله يديكم في زوج. الله يديكم. ما كان واحد يهضر في الراديو، ما كان واحد يهضر حتى في. واش رانا نديرو لهنايا؟ شكون معانا بصح؟ شكون انت بصح؟ شكون انت بصح؟ واش تفهم؟ كيفاش ما نحاولش نفهم؟ الشرطة معاك. الشرطة معايا. نعم. Bon الشرطي يعني نهضر معاك راني خاطفك. Oui. Est-ce que لقيت قلة احترام من جهتي؟ كيفاه؟ لقيت قلة احترام من جهتي ولا كاش حاجة؟ ما فهمتش بصح واش من قصد اللي راك تقصد فيه، انا ما فهمت والو. راني نقصد فيك باش ما يديروش غلطة برك. شوف رانا هنا باش رانا هنا باش نتفاهموا، كاين شرطي فاسد راهو يدور. حتى انا اللي نحوس عليه. وانا راني نحوس عليه، انت تانيك راك تحوس عليه، سما رانا سواسو. هبط يدك، هبط. هبط شوية يدي. وانا ثاني راني نحوس عليه. تسمى رانا متفاهمين، والمافيا تاني راهم يحوسوا عليه وراهم جايين. شكون نتوما؟ شرطة نتوما؟ شرطة. نتوما الزملاء؟ نعم. d'accord. تما دروك مانيش مخطوف. ماشي مخطوف. اصلا ما كنتش مخطوف اصلا من شوف من ساعة خاطفيني دايرين les sachets في وجهي وما على باليش. دقيقة دقيقة دقيقة، اسمح لي. شوف شرطي، كاين حاجة نقولها لك. حنا كلفنا المافيا وكلفنا société وحدوخرا، باش يحوسوا معنا هاد السيد اللي سارق، اللي راهو يسرق، والبوليس الخائن هذا. وهي على بالي به، même انا وراني نحوس عليه. يعطيك الصحة. donc chaque زميل معنا هذا ثاني كان مكلف بالخدمة. دوك دير في بالك جميع بوليس داخل poste police اني داير له GPS. Bien sûr. اي واحد، انا وعندي GPS. Bien sûr. هكا انا بال GPS تاعك اللي عرفت بلي راك لهنا. عرفت، خاطش ما قلعوه لي GPS، قلعوا لي الراديو، التليفون، كلشي، بصح ما قلعوا لي GPS، عرفتها. بصح قلت لك لحيت لك كلش، قلت لك واحد ما سحقو يتبعني. ما كاينش اللي يتبعك، ما عيط la police، ما درت والو انايا، هما عندهم localisation تاعي اوتوماتيك. ال GPS هذه جاية في ال corps، ماشي جاية في راكم واكلين هذا، خلاص فهمت. هكا معليش، هذه فرات، خلونا كل واحد يروح لشغلو. بصح نقول لكم حاجة. سامحني الشرطي. والله ويطيح يدي هاد السيد اللي راهو يدي في السلاحات ولا يدي في الكلباجات ولا يدي في ال matériel تاع la police، اقسم بالله ما نرحمو. والله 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 غير ندير له واحد الجنازة المواطنين كاع يحضروها. هاي مليح. اتفضل، راني نقول لك جنازه كبيرة فيها القتل والحرق والشنق، فيها كلش. L'équipe وراكم l'équipe؟ عندي نص معلومة بصح شكوكه، الا كنكونفورموها، الا دير confirmation. تفضل. عندنا شرطي معانا، تورنفليس الا تعرفوا. فيه ال louche، عندنا شكوك فيه. نكلفك بمهمة. انا ماذا بيا لو كان هادو، مادام راهم هنا دروك هادو المافيا وال gang هادو يسيو يشرو عليه ونحكموهم grand délit. نكلفك انا بمهمة. Vas-y. اخدم معاه. بصح يعرفني، على بالو باللي انا راني نحوس على الشغل، انا حركت من جهتي. لازم نكلف بوليس يخدم معاه. Voilà، انا حركت من جهتي. لازم نكلف بوليس يخدم معاه ويبلعطو ويخليه يبيع السلعة les gangs ولا المافيا، والمافيا لازم تشري عليه، فاهم؟ تخلصو، معليش دراهم انا نرومبورسيها. ماشي مشكل، دراهم ماشي مشكل. لازم تشوف نخليه يبيع normal، شعب سامس تبيع، هو كي يبيع انا ندور به. صح. دقيقة برك نقول المعلومة هذا، عباك كون خطفتوني على جال حاجة واحدة أخرى، درتو 100 غلطة، على بالي كاع بالأسماوات تاوعكم، على بالي كلش، وشفت وجوهكم وعندي بزاف des infos عليكم، mais راكم خطفتوني على جال نقول لك حاجة. الشرطي نقول لك حاجة، أنا ما عندي حتى مشكل مع la police. اخويا مين خطفتوني على جال شرطي؟ انا ما عندي حتى مشكل مع الشرطة، انا ما عندي حتى مشكل مع الشرطة. انا نقدر نقول لكم حاجة، انا ما عندي حتى مشكل مع الشرطة، انا عندي مشكل مع الشرطة الفاسدين، c'est bon. علاش عندي مشكل معاهم؟ غادي تولي لي علاش عندي مشكل معاهم. المدينة هذه حنظفها مليح مليح في بالك، جميع شرطي فاسد حيخلصها، اي شرطي فاسد حيخلصها غالي، ماش عين نروحو parce que انا بلاصة مشبوهة. OK ديماري. Oui تقدر توصلني تحطني وين ما رفدتني؟ نعم تقدر تحطني وين ما رفدتني؟ ماشي مشكل. دوك نقول لك البلاصة، دقيقة نوصلو ونقول لك البلاصة، OK؟ يا خو. Oui. كي تلقاه. تعطيه حتى واحد. لا شوف ولا لقيتو مادام هذا راهو contre هم، دوك نسي كيفاش ندير معاه contact ونشوفو كيفاش تحب ندير معاه contact. حتى واحد اعطيه لي ليا. خلاص ماشي مشكل. ما يقول لك كيما كعطيه كيفاش يكونتاكتيك. دوك نبعث له ال numéro تاعي. ابعث لي برك ال numéro باش. السلام عليكم. C'est bon صحيت. بصح عندك الذنوب على بالك. واش؟ عندك الذنوب. عندي ذنوب. واه. علاه؟ راهم صحابي سرقوا لهم طوموبيل، دخلوا السبيطار سرقوا لهم طوموبيل. وانا علاه خاطيني انا واش درت لكم؟ نتوما ما كنتوش professionnels. كيفاش ماناش professionnels يعطيك professionnels؟ ما عرفتوش كيفاش تبوجيو، ما عرفتوش كيفاش تخدموا. لو كان جا واحد اخر خطفتوه ما يعطيكمش هاد les infos من بعد يقلبهم عليكم. انا راني عطيتك les infos اللي عليكم. المهم حبيت تتعامل معايا انايا، انسى كاع واش سمعت، انسى واش شفت، كيف نهضروا في المفيد، نهضروا مفيد. كاش مشكل؟ خرج معانا راجل نخرجوا معاك راجل. كاش مشكل؟ فهمت كيف؟ même l'équipe ديالي موثوقة، ما كاش مشكل. نقولها انا ونعطيك ال numéro تاعي، ايوا تاعك، كاش عفسه انا contactيني، من بصح كاينه عفسه، ما تقارعش مني نهربك من الحبس، ما تقارعش مني نبيع لك سلاحات ولا نخرج لك سلاحات، نسقسيك. ما تقارع من عندي والو، نديرها لك خارج قانون الشرطة. في ال commissariat في la police اللي يخدموا معاك. واش عندي؟ عندك خاوتك ولا ما عندكش؟ عندك سما صاحبك l'intime يدور معاك ولا ما عندكش؟ نسقسيك. عندك نتايا كيما تقدر تحتاجني، كيما نقدر نحتاجك في هاد الامورات، كيما انا نقدر نهرب لك الزميل ديالك، كيما انت تقدر تهرب لي الزميل ديالك. OK ما كاش مشكل. ما تقدرش تعرف واش راح يصرى. نهار اللي تهرب لي انت الزميل تاعي، انا تما نعرف واش ندير معاك. انا نقدر نحكم خوك غدوه نحكم خوك، تقول لي خويا اللي خطفتو نطلقو، فهمت كيفاه؟ اخويا نهار اللي تسلك خويا انا ثاني نعرف كيفاش نسلكك من جهة واحدة اخرى، ما كاش مشكل. اركب. نعطيك ال numéro. هيا صح، هيا بقى على خير. صحيح.